احنا ندخن ما ندخن، تعليك بروحك. يقول لك موسى، مو كان عندك فلوس؟ وين؟ وهذا خير باكيت وخلص. اريد فلوس. هسه موجود اخوي حمودي، فرش منا منا واخذ الفلوس. هم راحت بوك. كان شو اسوي؟ ما عنده غير هذا الحل. حمود عنده هواي فلوس، راح اجيب منه من عنده. انتظرني هنا، هسه شوي واجيك. بس لا يشوفني اخوي حمود، خلنا اصعد بسرعة. وانا مخليها. اوه، هذا الرزق الزين، خذها. لا، خاف يشك فيها. هذا الرزق الزين. حمودي، أنا أقول لك 5 دينار. موسى، خو ماكو شيء، جاي تسولف ويا روحك؟ ايش عندك؟ سولف لي. ماكو شيء حمودي، تاخرت على صاحبي بالباب. موسى، روح لصاحبك بس دير بالك على روحك.